السلام عليكم. ايوه. ايوه. شنو هي ذي الكرهبة؟ استنى عاد، شوفوا جماعه، قول لهم راهو ما تنساوش l'abonnement. Voilà. ما تنساوش pouce bleu والكلوشيت باش يجيكم اي جديد كيما اليوم. Voilà. واللي c'est جديد نتاع السونغ ميسو. Donc واي حاجة تحبوا تسالوا عليها، que ce soit pick-up، camion، كرهبه. اللي تحبوا، اللي تحبوا. حتى موتورات ما يصيرش نجاوبوكم. ايوه voilà. مرحبا. سؤالات سواء على الفيسبوك، سواء على الانستغرام، سواء على يوتيوب. بطبيعة الامر اي راي، اي حاجة. مرحبا بك. خاصة بيك معناها اللي كنتي، خاطر راهو نعملوا تجربه globale للكرهبة، اما كل واحد وشنو راهو حاجته. ال besoin نتاعو. صحيح، ما نجموش راهو الناس. والاستعمال نتاعو. كيما اليوم مثلا فما شكون يحب ياخذ راي في les pick-up. صحيح، هنا les pick-up هذه se positionne في مع الفورد رانجر، مع لاماروك فولكس فاجن، مع شكون اخر؟ المازدا. المازدا BT 50. BT 50. اللي هي بنت عم الفورد رانجر. Voilà. هذوما ثلاثة الكبارات. Voilà. في ال marché هي زاده بال design جديد وبال les motorisations جدد، يظهر لي ولات عندها ما تقول في روحها في ال marché. مازالت l'image نتاع سانغ يونغ العباد ما يعرفوهاش، لكن ديما تعرفت انها صحيحه، قبل كانت ماهيش شبابه. خافوا من les images، من ال design، خاطر العباد ماشية ديما تغزر ال design. توا ولات موضوع اخر ولا موضوع اخر. باهي، هي قبل ما قلنا احنا في البراني، قلنا راي ديما كي شكون كي وحيد القرن، هاكا c'est ميسو، voilà سانغ يونغ ميسو. Donc هذاك علاش من الاول كانت version تاع الميسو الاولانية بكل كانت تشبه هكا، فمها عامل هكا، نحط تصويره نشوفوها. هو حتى شو المفتاح تو باش توريه زاك، نتصوروا كان جا في ال design تاع وحيد القرن كيكا حلو. زاد يجي شباب. يجي شباب ولا يجي شباب، فاز جديدة معناها تنجم تحطه في القهوه. Donc هذا هو مفتاحنا. كي تحط المفتاح هذاك في القهوة يخافوا منه، يقول لك باش يضربني بوني، هذا صعيب السيد هذا. Voilà، donc شنو عندي؟ عندنا هنا verrouillage، déverrouillage، وعندي هنا بطبيعة الأمر كي نسكر نجم نعملها ضريبة هكا تعطينا تين طون تين طون تين طون. نعرفها وين. Voilà، donc قلنا احنا، قلنا عندنا حاجة مهمة برشا، ان هنا ال version هذيا هي ال version standard اللي طولها 5 متر و10، donc البانه فيها تهز 750 كيلو. قلنا راهو ثم version اسمها XLV، فيها احنا في تونس ما عندناش، اللي هي اطول منها ب 20 سنتي، تولي تهز 1000 كيلو، وتنجم زاده تعمل tractage نتاع فلوكه ولا حاجه. Donc خاطر هذوما موجهين هكاكا، فهمت؟ نسينا قبيلة في les concurrents، احنا في تونس ماهيش distribuée officiellement، اللي هي l'Isuzu D-Max، ما نسويهاش هذي. بالطبيعة ثم les Chinois اللي جاو جدد. l'Isuzu D-Max راهو مش اللي يبيعوا فيها في تونس. Voilà، فما موديل اخر اللي هو كيما في ال gabarit يجيو بهم من الخليج، يعطيك الصحه، ولا من surtout من l'Amérique زاد فما كعبات يجيبوهم من غاديك. هما هذوما اللي معناها معروفين برشا وفي les standards يبداو عاليين، فهمت؟ بعد هي هنا جات تنافس فيهم بالحق، معناتها نشوفوا حتى الداخلين نتاعهم. وعلاش تنافس؟ على خاطر الاستعمال نتاعهم الكراهب هذوما زاك en général للعائلة وللخدمه. Voilà، زوز. زوز، معناها زوز استعمالات différentes، معناها تنجم تهز بها عائلتك وتسافر بها وتنجم تعدي بها vacances وواحد وشيء، ووسط الجماعة كي تبدا عندك خدمة ولا حاجه، عندك chantier ولا حاجه، تستعملها استعمال نتاع خدمة. Donc نحل بال البانه تتحل en fait مع c'est fermeture centrale، حتى البانه معاه. Voilà. En fait يولي كي ال coffre هنا، هذا c'est un accessoire ماهوش موجود معاها. Donc هي à l'origine شكلها مش هكا، هي شكلها كيما هكايا. Voilà، باش نزيد نمشي معاكم اكثر شوي تونا. Voilà، هي à l'origine كيما هكايا، فيها هاك ال béquet هذاك. اللي حكينا عليه بكريك، اللي هو هذايا. Voilà، حكينا عليه بكريك هذايا. Voilà، اما الحاجة المهمة فيها بالحق انه revêtu، على عكس توا les versions اللي قاعدين يجونا في تونس، que ce soit في الاماروك ولا في وعندنا زاد surprise اليوم، ها هي. Donc نحل هنا على l'étanchéité، شوف هنا 12 فولت 120 وات، وعندي هاك نشوفوا كيفاش prise، اذا كان عندك glacière ولا حاجة تنجم تخليها هنا، هذاك يخليك تستعملها. تفهمها وين ماشية هي. لكن l'utilisation familiale اللي حكينا عليها، انه كي حد يمشي هو en famille من داخل تنشوفوا حاجة اخرى. وهنا عندي زاد les sangles. هنا. في les quatre coins. Voilà، في الكل. ها واحدة من هنا. كلها revêtue. من غاديكا. Voilà، كامل من هنا، من هنا، من هنا. Et 4. وبالحق معناها هذا راهو مهم برشا. علاش؟ خاطر مع الطولة تبدا préservée. مخدوم بالكدا. تفرج حتى الماء ولا حاجة يهبط بعيد عليه. باهي، de bonne qualité، والوحدات les vis pointées. وكي تحب بعد انت تركب لها حاجة كيما هكا، c'est un accessoire، فهمت؟ نجم عنده un premier niveau اللي هو هذا. معناها كي ما تحبش تحل الكل، مثلا juste une partie لهنا تاع glacière، تاع sac، فيسع فيسع، حاجة rapide. ولا قضية من كارفور. Voilà. مش كارفور برك، نجمو جيون، نجمو حاجات اخرين، باش نعملوش pub كان الواحد برك. Monoprix، magasin général، عطار الحومه. Obligé تراسين نحكوا عليهم الحومه. حاجة اخرى مهمة برشا، نشوفوا هنا اللي هوني عندي sangle اللي باش نركبها هنا filetée، donc بعد باش تنجم تعمل ال tractage نتاعك، وبالطبيعه تنجم تركب les accessoires. نلاحظ هنا اللي هي مخدومة بالكدا بالحق. هنا شوفوا، نلاحظوا ال finition نتاعها كيفاش و niveau، حتى الاضواء نطلعوا لهم هنا نشوفوا les détails كلها. ولا انا قلت راه الكرهبة مستعمله، donc 10000 كيلومتر، ما نقدرش série 215. قاش عندها اليوم؟ عام. عام. Presque. عام presque. ونسمعوا surtout الحس معناها هنا. تاع التسكيره. تاع التسكيره اللي هو نلاحظوا اللي تسكرت وحدها، معناها كي تسكرت وبعديك انت تسكر، il suffit تسكر automatiquement، انت تسكر، ça y est، امورها واضحه. عبارة على coffre. هي معناها تسكرت، هي توا امورها واضحه. برا نمشيو L'intérieur. L'intérieur، voilà. عن déjà حلت الباب زاك. باهيه، معناها ما تحسش اللي هي كرهبه معناها بيك اب ولا حاجة نتاع كرهبه عاديه، معناها un SUV، فهمتني كيفاه؟ عندنا لهنا les contre-portes، عندنا البلاستيك هنا c'est شوية moussé شوية هكا، معناها c'est revêtu en cuir simili cuir. Simili cuir. Simili cuir، voilà، donc شوية moussé شويه، باهي، de bonne qualité زاده، finition نتاعو باهيه. عندنا هنا وين نحطوا معناها porte-gobelet، دبوزه ماء صغيره، وراق، حاجه. عندنا les haut-parleurs لهنا. اسمع، كله مخدوم بالكدا. Finition طياره، اي مخدوم برزانه نقولوا احنا، بوسع بال، مش شكل اللي يركب ركب وكهو. Donc عندنا ال poignée لهنا chromée، cerclée لهنا. Bon، هنا يمكن اصله tweeter. Tweeter، voilà. في كراهب اخرين normalement تلقى des tweeters. Les boutons ماهمش impulsion، simples boutons. عندنا لهنا حاجة باهيه، maintien تاع maintien باش تطلع ولا حاجه، donc عندك وين تشد باش تطلع. وعندك حاجة اخرى، هذيك وقت اللي واحد يبدا راكب بالتالي. Voilà، يجي يشد في secousse ولا حاجه. في خاطر ماي quatre-quatre. Voilà. Donc يلزمو يلقى فين يشد. Voilà. Donc hors-piste ولا حاجه، يلقى وين يشد، ما يبداش. الحاجة اللي باش نحكي لك قبل ما نطلع باش نوريكم juste انه من غاديك هشام بحذاك ثم يد اللي هي تنجم تخلي، تنجم تخبي حاجات التالي. Donc عندك les accessoires هنا نتاع الكريك وكلهم موجودين هنا، فهمت؟ عندنا matériel هكا مخبين حاجات هنا نجموا، ومغطيه كلها بالكدا و très bien، ونجم نستعملها هي زاد partie من ال coffre. خاطر نجم هي تحط عليها فاليجه مثلا. فاليجه مثلا كي تبدا à deux ولا حاجه، تحط عليها فاليجه، sac، حاجه. ولا تستعملها simple cabine كما يقولوا في تونس. Voilà، donc هنا بعد باش نطلع juste ثم détail احكي عليه انت من غاديك هشام. علاش نحكي على البراني؟ هذايا البرانيه في ال design اش تعطي؟ زيد زيد وقت وريها لهم اكثر شوي، سكر لهم باب، تحلوا، خلي يشوفوا كيف ال design معمول. Voilà، نحكيو على ال partie هذايا، شفتوها ال partie هذايا؟ Voilà. شوف كيفاش continuité تاع ال design تاع هكاك. Bon، ثم بنت تعجب وثم بنت تعجب، باش ما تجيش قصر كانها باب. En plus de ça تعطيك كان معناها تعطيك الفيلم تاع l'espace واسع من تالي، فهمتي كيف؟ ما تجيكش قصة لهنا هكا. وحاجه اخرى، elle protège مثلا على طبعه، على حاجه. هذه كل partie هذيا تبدا protégée من الطبعة ومن الماء وكل شيء، معناها كلها ال partie هذه كل. Voilà. وهي عندك زاد ال partie هذيك اللي معموله. Voilà، en plastique هذه. صحيح. Voilà، étanchéité و insonorisation زوز. هنا شوف قد نظيف، معناتها تنجم تركب فيها العائله، ما توسخش حوايج. بنظافه، voilà. برا نمشيو لل détails الاخرين اللي داخل باش نواصل. Donc هشام قبيلة قال لكم على تسكيره الباب، نسمعوا تسكيره الباب. او معناها هنا كيفاش طلعوا في ال standard بالرسمي. Level كبير ياسر، voilà. لا لا. المرة هذيا تحسن كبير. ما نساوش اليوم راهو ربحوا برشا expérience من ال période اللي كانت فيها سانج يونغ مع مرسيدس من عام 93 حتى شي تقريبا العام 2010. كانت عندهم علاقة كبيره. déjà les motorisations اللي كانوا قبل راكبين كلهم c'est des motorisations 250، 290. مرسيدس، وهذاك اللي تعرفوا بهم هو. déjà كي يقول لك سانج يونغ ميسو، يقول لك des moteurs مرسيدس. صحيح، les 5 سيلاندر اللي عرفناهم في 270، في ال ML 270 معناها، والموتورات اللي يركبوا كلهم، حتى ال V6 essence في الشيرمان، في برشا كراهب عندهم. donc هنا عندي accoudoir، voilà، نشوف فيه deux porte-gobelets. في بيك اب هكا، c'est فكرة باهيه معناها، حلوة بالحق. Il faut penser، لازم تخمم فيها معناها. ونشوفوا هنا حتى au niveau نتاع l'assise عاملين بقعة وين تخبي فيها ال ceinture de sécurité. باش ما تقلقش. صحيت. bon، peut-être هنا اللي ناقص انها فيها deux ceintures 3 points، الوسطاني عنده ceinture ventrale، ماهيش ceinture 3 points، معناها on dirait كاني معمولة ل 4 adultes و un enfant. voilà. فهمت؟ معناها رغم اللي هنا الحاجة اللي صعيبة عند الاخرين الكل اللي هو ما ثماش tunnel، معناها نجي لهنا نجم نقل، نشوف كيفاش نجم من بلاصة لبلاصه، وحتى اللي يقعد في الوسط ما يتقلقش، عنده ساقيه واطين مش عاليين، خاطر en général tunnel voilà. normal على الاخر، معناها ينجم يقعد بسهوله. حاجة زاك كبير، ال tunnel كان جا موجود راهو ساقيه اكثر، donc القاعدة ماهيش مرتاحه. هنا معناها هما بالكش prévoient انه باش يكون deux adultes et un enfant. هنا عندك حاجة اخرى مهمة برشا، انا شفتوني كيفاش كنت موخر الكرسي خويا ماخذ راحتي. donc هنا عندي ال ventilation التالي و séparé يمين ويسار، كل واحد على روحه موجه، تنجم توجهها كيما تحب انت. صحيح ما ثماش connectique، اما quand même معناها déjà مستغلين la ventilation. هنا عندي des aumônières. deux aumônières، وهذايا يمينا يسار. c'est important هذاك. قاعد بالحق اوزك كي نبدا قاعد انا هكايا معناها بالحق ماخذ راحتي على الاخر. تو مثلا نوصل نلبس ceinture بالرسمي، معناها نجم تقعد quatre adultes، معناها يمشيو فيها بالحق معناها. long trajet ولا حاجة مرتاحة على الاخر. voilà، ونشوف هنا déjà تحس اللي هي espace، فيها برشا espace معناها، فهمت؟ هذاك علاش حكينا قبيل انا وياك هشام على ال sentiment كاينو SUV. SUV، déjà من بعد باش نحكيو عليه معناها في l'essai sur route، هيك مثلا les dos d'âne وكل الواحد، معناها vraiment كرهبه confortable على الاخر. voilà، اللي هو جاي في الوسط ما بين هذوما، مش centré. برشا كراهب كانوا شو يعملوا؟ centré. باش يعطي من هنا قدام والتالي. هذايا spécial للتيلانيين، معناها كي يبداو الاولاد التالي قاعدين ولا حد. وبالطبيعه في الاربع بلايص عندي maintien à part اللي حكينا عليه، اللي هنا عندنا هذايا زاده. voilà، نمشيو نقدموا قدام، نواصلوا. نواصلوا. بار نواصلوا. donc نعاودوا نسمعوا تسكيرة الباب. كيف قال لكم زاك، هنا ال bouton simple ouverture بتاع الكرهبه، باش تحل الكرهبه معناها ب simple pression sur ال bouton qui laisse. donc كيف كيف كيما ال traitement تاع القدامي كيما التيلاني، عندنا لهنا simili cuir avec هكا فيه moussé شويه، معناها مغلف بالكدا. هنا bouton زاد مش impulsion، هنا عندنا البلاستيك، هنا كيف كيف قماش. من هنا نلقاو les tweeters، tweeter هاو لهنا موجود. كيف كيف هنا bon فما deux positions تاع دبوس الماء، يا اما هكا والا bon فما دبوس الماء، فما ال gobelet، والا دبوزه ماء صغيرة لهنا والدبوزه الكبيرة ايترا ونص تحطها متكي. donc مخممين بالكدا. بالكدا معناها، وتنجم تحط دبوزه الماء و gobelet باش تشرب فيه. وهنا عندنا petit rangement صغير هنا، اوراق، ستيل وحاجه. عندك زاد une lumière باش كي تحل الباب يراوك. voilà، هذه هاي. ونشوفوا زاد اللوطه au niveau étanchéité. كيف كيف كيما التيلاني زاد فما ال protection هذيا باش ما تمسخلش لهنا au cas où تعمل hors-piste ولا حاجة ولا تدخل. تنجم تدخل 80 سنتيمتر ماء ما غير تركب شرنكل. هي هذه حاجة باهيه برشا. c'est important على الاخر معناها، c'est important على الاخر. هنا عندنا وين deuxième airbag، معناها au cas où باش تركب bébé بحذاك ولا حاجة تنحيه، tu le désactives، و sinon كي يبدا un simple adulte ولا وحدك donc يركب. انا معاك هنا مع ال boîte à gants. boîte à gants تبارك الله هز الدنيا الكل، الاوراق، الكتب نتاعها، ال carnet d'entretien. مع العلم انه carnet d'entretien تنجم تنقله من بقعة تحط. voilà، فما lumière réfrigérée. voilà. وحاجه باهيه كيما شفناها زاك في الكراهب الاخرين تاع سانغيونغ، اللي ال coffre يتسكر. boîte à gants، boîte à gants مثلا carnet chèques ولا حاجه تسكر على روحك. voilà، شفناها زاده في الكوراندو هذايا موجوده. باهي، خليني انا نوريهم الباب هذايا، انت اطلع installer روحك. donc هنا باش نوري les détails نتاع الباب conducteur اش ثم. voilà، هنا نشوف انه عندنا les quatre vitres هنا électriques en détail. هنا ثم كان هذايا auto. voilà، هنا الوحيد كالعاده، معناها ديما هكاك les asiatiques يحبوا الحكاية هذه. كان هذه impulsion، الاخرين يوسعوا بالهم، يقعدوا يطلعوا ويهبطوا في الشبابك. هذا déverrouillage و verrouillage ل l'enfant. هوني ال fermeture centrale تاع الكرهبة، او كنشوفوا هذاك يتحرك معاه كي ننزل. هنا بطبيعة الامر عندي هوني le verrouillage. voilà، باش نوري global هكا. voilà، هكا تحل. وبالطبيعه هنا réglage نتاع les rétros يمين يسار وكل. به، عندنا حاجة باهيه انه le siège conducteur réglable en hauteur. ونشوفوا زاد la finition au niveau هنا نتاع الكراسي كيفاش كلهم مغلفين، الاربعة كراسي مغلفين بالطريقة هذيك. هنا عندنا، انا جيت والكرسي، يعني جيتك سي هشام خاطر نعرفك تحب الحكاية هذيا. هوني بدا نحلو coffre. هنا عندي les fusibles وكل شيء. Le volant il est فيه un réglage. voilà، لا طلوع وهبوط برك. voilà، نشوفوا اللي هو طلوع وهبوط برك. ترى مشى وجا معنا. لا. شيء ما حبش. لا، ما حبش. ما حبش. donc خلينا في ال réglage هكاك. به، نشوف هنا détail. هنا عندي ESP وعندي descente hill control. donc كي نبدا هابط، puisque هو ينجم يعمل off-road، donc عندنا الحكاية هذيا الزوز. الكرهبة فيها deux airbags هكا هاو، وبالطبيعه كما قلت فيها l'ABS، l'ESP. هذا réglage site des phares هنا. وعندنا les commodos اللي هما بالحق de très bonne qualité، surtout في ال catégorie هذيا. نشوف هنا les réglages اللي فيها الكل منا ومنا، ونشوفوا surtout نتاع les هنا les essuie-glaces كيفاش نشوفوا la qualité نتاعو، surtout niveau soft touch وكل. باهي، نمشيو بربي في الوسط، خلينا نكملوه. مسكرنا الباب من غاديك باش هكاك نقعدوا في l'ambiance مسكره. باهي، احكي لنا سي هشام على l'accoudoir والاجواء. l'accoudoir كبير زاك، انا عجبني، mais juste حاجة برك ناقص ال connectique. معناها حبيت كان فما connectique حتى في الداخل هنا باش يعدي les passagers. ربشت في وسطه. ربشت؟ لا لا، فماش والله، فليت وفلين شيء جملة كهو. donc j'aurais aimé الحقيقة نتاع ربي، اما هو باهي واسع. حاجة اخرى حبيت كان يبدا coulissant، معناها long trajet ولا حاجة تقدموا شوية باش يدك ترتاح يدك في السوقان. mais واسع باهي pour deux personnes، معناها تنجم تحط يدك هنا ويدك هنا، معناها ال passager وال conducteur يحطوا يديهم مرتاحين. هنا عندنا deux porte-gobelets وين تحط ال cendrier، donc لهنا من هنا ومن غاديك. voilà، وهنا تحط الواحد. هنا عندك نجم تهبط لك ال frein à main، خلي باش نشوفوا خاطر لا. شد عند. voilà. هكاك. باهي، donc هنا اش عندنا؟ عندنا les modes. voilà. deux roues motrices، quatre roues motrices. motrices léger هذوما. voilà. low. donc هنا sélecteur. low اللي رزن رزن vraiment، معناها نتاع les grands passages في الرمل ولا في وعندك حاجة اخرى هنا حاطين هما كيما النجمه. en fait كي تبدا الدنيا ثلج، donc automatiquement تمشي تقعد في ال quatre roues motrices احسن. léger. باش كيكا. من بعد عندنا زاد au niveau boîte automatique عندنا les modes اللي هما voilà. économique. voilà، تنزل على ديك. performance هذايا. voilà. donc نشوفوه من بعد هنا. voilà. وهنا نسيت. عندك économique، winter و winter، voilà. voilà. performance. بعد عندك حاجة اخرى في الوسط، نشوف اللي ثم. l'allume-cigare هنا تنجم يبدا معناها تنجم تحطه نتاع chargeur ولا حاجه. عندك كي تبدا non-fumeur هذاك. ولا تكلف سيجار ولا USB، auxiliaire، و bien sûr كيف كيف 12 فولت تاع ال charge. كي تجي تحط تليفون تنجم عاملين هذه séparation باش تنجم تكيه غادي كي تحب. تكيه لهنا باش ما يتيحش. voilà. خاطر en général ساعات واحد يحب يحط تليفون وتنجم تحط حاجة اخرى لهنا ولا زوز تليفونات باهيه معناها. séparation. اي voilà. باش تحطش حاجة تطيح. باهي، خلينا نطلع انا بربي، خلينا نحكي لكم على الكرسي خاطر ما حكيناش عليه. نشوفوا ال qualité en fait في الاربعه، في الكراسي الكل، soit que ce soit في ال banquette التيلانيه ولا في الكراسي القدامين. القدامين، راهو هنا نشوفوا نلاحظوا اللي هو très enveloppant. très enveloppant و même traitement زاك. كيما قدام. كيما التيلاني بالحق، في ال surpiqûre، في كي تمس هكا mousseux، معناها ماهوش طري، معناها فيه مرتاح، ياخذ ال forme نتاع البدن، بالحق مرتاح على الاخر. باهي، خلينا انا توا نطلعوا توا ونشوفوا الاجواء. voilà، هذاك هو. donc هاي ترى خلينا نحطوا من ونتفرجوا في الاجواء. هاي نواصلوا، اسمع، مع الوسطاني هنا ومن بعد نمشيو. déjà نتعداو ذاك بعد ما تعدينا les modes، levier de vitesse، levier معناها شفتوا. محليه، معناها ما تقولش الامريكان. الامريكان، ما تقولش تاع بيكوب، معناها تاع بالحق نعاودوا نقولوها نتاع SUV معناها بالحق. l'ambiance كلها. SUV معناها، فهمت كيفاه؟ باهي، راكبين في اختها الاخرى الريكستون، معناها dans le même esprit، معناها اذا ما تحطش في مخك اللي هي فيها بانه من تالي تقول انا في وسط ريكستون ولا حاجه، فهمت كيفاه؟ باهي، برا الفوق من بعد عندنا les commandes تاع climatisation. climatisation هذا عندك لهنا donc. الدنيا الكل غاديك. voilà. وعندهم toucher. اي، محلاه هذا، شفناه في الكوراندو هذا مشاولو. donc بالحق في 3D. piqûre كيفاش هنا. اي، 3D مغلف لهنا زاد بال similicuir، معناها traitement. dégivrage نتاع ال pare-brise، dégivrage تاع lunettes arrière. بعد نطلع الفوق عندي un écran هنا، بالطبيعة في Android Auto. تو في الكياس كي نسوقوا نوريكم كيفاش استعماله، ونلاحظوا اللي هو فيه l'RDS. donc globalement فيه كل شيء، ونشوفوا les deux aérateurs. الحقيقة عجبني برشا le dessin اللي قدام ال passager من غادي وانت جاي. من voilà، من ال point هذا بالحق حلو برشا. Surtout كيفاش خدموا. اي، هذا يعملوا لها ال rappel مش من جهتك انت. طرف صغير. طرف صغير، معناها تعرف شي ظهر لك ذاك اللي هما ي cherche le détail. والعباد تمشي لل détail هذاك، déjà عملوا له un petit rappel déjà في ال volant، معناها comme si une continuité، فهمت؟ c'est important. voilà. باهي، هنا عندنا les commandes نتاعنا الكل مامونيه موجودين. نشوفوا زاد ال dessin نتاعو global. عندنا هنا l'ordinateur de bord، هاك نجم نشوف en parallèle مع اللي قاعد انا نحكي لكم فيه هنايا. donc نشوفوا اللي نجم نتحرك. donc هنا اش نعمل؟ هاكا بعد هو يعطيني كل ما هو détail هوني. به، حاجة أخرى اللي عندي le régulateur de vitesse هنا 7 plus ou moins، وهنا résume باش ترجع. وهوني بطبيعة الأمر عاملين l'infotainment كله موجود لهنا. مش في شيرة واحدة. voilà، pour commander الحكاية غاديك عندك secteur radio، les modes، téléphone، les commandes. عندنا هنا تهز تعلق، وتنجم تعمل زاد وقت اللي هنا تعمل mute للراديو. وعندك فازة هنا اللي هي ال commande vocale، donc تنجم تعطي des ordres في ال commande vocale. هكا ماهيش. توقف للتليفون. voilà. Donc كيما قلت هنا بالنسبة ل l'écran باش نوري juste حاجة effet اللي هو نتاع ليل. شوفوا هوني، voilà كيفاش l'effet. l'ambiance، ambiance nuit، ليلة حلو برشا. تحس ال qualité نتاعو تحسنت، كيفاش rétro-éclairé وكيفاش voilà. باهي. فما évolution صار، évolution كبيرة زاده وفي بلاصتها، معناها خاطر فما عباد تعمل des évolutions ماهمش في بلاصتهم، معناها تقول ça sert à rien، كان عملوا هذيك خير، فهمت؟ voilà. جينا هنا رجعنا خاطر عندنا راديو، عندنا mode، وعندنا phone بطبيعة الأمر. هنا عندنا ولا قال لك هنا نقولوا له non. بعد عندي هنا ال setup، بطبيعة فيه الحاجات اللي تابعين التليفون الكلهم. هوني عندي emplacement carte SD. SD، voilà. Sinon بعد كي نرجع للراديو ولا نمشي لل mode، هنا عندي حاجة à part le Bluetooth، l'auxiliaire، هنا الراديو. هنا les modes، my music، وغاديك ال manuel تاع الكرهبة نجم نشوف انا نقرا فازات يوريك كيفاش استعماله. هوكا هنا نراو les détails نتاع Apple CarPlay، Android Auto وكل. كي نرجع لهنا عندي. Le setting فيه الراديو، فيه المونجيلا باش تعمل les réglages نتاعك. Date, heure. Voilà، ترجع بهذيا هنا ال display نتاعي كي نحب نفهم les détails كلهم، illumination وكل حكاية هذوك كلهم. هاكا هنا auto illumination day day، هاكا day mode، وهنا وحده وحده يعمل، وهنا je valide. ويعطيك رجعنا زاد نوريك. هوني ال display. Display شفتو يعطيك معناها تنجم انت تختار سواء في ال day mode ولا night mode ولا اوتوماتيك. ولا الاوتوماتيك. Voilà، وت valider هنا راه. Voilà. Voilà، ديما ننزل غاديك pour valider. نعاود نرجع هنا، عندي حاجة اخرى، نجم نمشي language، هنا محطوط بال anglais، نجم نردو باللي نحب انا، مثلا نجم نردو français، je valide. هنا هو باش يقول لي دقيقه، هاني جيتك. هذاك الكل موجود في ال setting نتاعنا. هاكا عاود il a redémarré le système باش يبدل اللغة كان مولاها من بعد قال لنا شبيه ولاد بالفرنسي، نقولوا له ما نعرفوش. Donc بطبيعة الامر les détails كيما شفتوهم كلهم واضحين مريقلين، معناها سهلة برشا في الاستعمال كيما قلت فيها ال RDS. نكمل بعديك مع système في حد ذاته، هنا يعطيك وين le système وكل معناها شنو ال version وكل شيء. En fait. نتاع البلوتوث، نتاع الميكرو، نتاع كل شيء. صحيح، هنا son بالطبيعة باش تعمل répartition. صحيح، وعندك هنا تحط aigu، basse وال milieu وكل شيء. تمشي حتى في اكثر signal sonore. هنا كي تزيد هذايا، en fait، كما تقراو هنا، lorsque la fonction AVC est activée، le volume commandé automatiquement en fonction de la vitesse تاع الكرهبة. Donc هنا كي تجري الكرهبة. تجري اكثر، خاطر en fait كي تجري الكرهبة فما حس نتاع الهواء. Donc هو ال volume يزيد automatiquement، انت تقولش بيه الموزيك، انت ساعات تزيد وحدك. تقوي. مانيش قاعد نسمع في الموزيك، تقوي، هو يولي automatiquement il prend la relève ويزيد en fonction de la vitesse. En fait قريب ياسر لل interface نتاع ال Korando معناها كي اللي جربناها. Voilà، بعد نطلع الفوق، عندي un petit rangement اللي هو موجود لهنا. هو باهي ذاكر الحكاية كي تقرب، علاش؟ خاطر نجم انا مثلا عندي ال Korando مثلا ولا المدام عندها ال Korando، نطلع نلقى روحي في dans le même esprit في ال fonctionnalités، ما ضايع، وانا عندي البيك اب نخرج عندي خدمة ولا حاجة نلقى les mêmes fonctions. Voilà، من بعد نطلعوا الفوق، عندنا rétro اللي هو هنا manuel. Manuel. ماهوش اوتوماتيك، خاطر généralement في ال catégorie هذي العباد يحبوا يبدا اوتوماتيك. خاطر surtout اللي عندك تنجم ترابيه بالحق. Bon. واستعمال زاد كما قلنا نتاع كل يوم و familial وواحد وكل شيء. باهي، شو عندنا؟ زعما نلقاو مرايات، هي بتاع شنو هنا؟ هنا بلاصة مرايات. اما هو revêtu بالكدا. Voilà، واسع معناها. بعد نمشيو. هذوما بلايص نتاع supposé نتاع toit ouvrant ولا حاجه. خاطر تنجم يكون فيها un toit ouvrant. Voilà، عندك هنا بالطبيعة موجود هنا في تونس. هذا ال door اللي هي معناها تنزل عليها باش كي تحل الباب يشعل لك الضوء، والا تعملوا هكا ما يشعل حتى شيء. وهنا indépendant معناها lumière. Lampe de lecture. اي، lampe de lecture indépendante، معناها مش تاع الزوز، معناها كل واحد وحده. هات نحل الباب شوف كي يشعل كله مع بعض. Voilà، كي تنزل هكا، voilà، كي نعمل هكا ما عادش يشعل. Voilà، باهي، برا مشينا سيدي miroir de courtoisie. Miroir de courtoisie حلو الحقيقه. صحيحه. صحيحه، de bonne qualité. En plus هنا عندك زاد وين تحط الكارته نتاعك، اذا حتى اللي من هنا عنده كارته ولا ديما la même personne يطلع في البلاصه. فما lumière هكا تنجم تهز تسكر، والا كي تحل هكا باش تخلي هذيك تنجم تعمل هكا تسكر على بعض. Voilà، كهو كيف كيف مال الاخ اللي من هنا عنده زاد نفس les privilèges، نجمو نشوفوه اللي هو عنده زاد ال lumière كي تحل هذيك وكي تسكر امور واضحه. Donc le même traitement في les deux côtés. اللي عليه en fait هو هذايا الميكرو نتاع البلوتوث، تليفون وكهو. توا خويا وين نقصدوا ربي؟ نحطوا ال D ونتوكلوا على ربي ونحوسوا. هذه هي l'ambiance نتاعنا في كرهبتنا. ميسو. هاي كتشوفوها من غادي حتى نمشي لهنا. Voilà، هاي شو نتقابلوا في الطريق. Bye bye. Bye bye، à tout de suite.